جوزي داخل عليا شقتي وكان عايز يمسك. نبدأ قصتنا بالصلاة على الحبيب محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا محمد. بإذن الله أنا عندي قناة تانية باسم الحاجة فوزية الفلاحة من صفة اللبن، ده اسم أمي الله يرحمها، ويأنسني ويشرفني وجودكم فيها، وانتوا على راسي من فوق. ونبدأ قصتنا بالصلاة على الحبيب محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. قصتنا بتقول ايه بقى؟ بتقول ان انا قبل ما اتجوز جوزي ده اخوه كان بيشغلني، بس انا معرفش ان هو اخوه اصلا. يعني كنت كل ما اخرج الاقيه قدامي، راح السوق قدامي، وعلى طول في قهوه قدامنا، قاعد على طول باصص البلكونه بتاعتنا، وانا اصلا معرفش هو مين ولا ابن مين. كان بيشغلني، كان بيحاول يتكلم معايا، بس انا ما بكلمش مع حد، انا رايحه دغري وجايه دغري. والحمد لله عرفاني كتير، بس ابويا مش عايز يجوزني اي حد، ابويا عايز يجوزني راجل بمعنى كلمه راجل. بس انا كنت شايفاه على طول قاعد ما بيشتغلش، يعني واحد قاعد ليل ونهار على القهوه ده يبقى ده شغال؟ انا مستغربه بصراحه. فبصراحه قلت الواد ده مش كويس، الواد ده في حاجه وراه مش طبيعيه. المهم ما كانش بيسيبني في الراحه والجايه. انا فيا ميزه معرفش حد في البلد، رغم ان كلنا عارفين بعضينا وناس كتير عارفاني، بس انا ما بخرجش كتير، وابويا بيخرجني بس المشاوير المهمه، اجيب طلبات، اجيب حاجه كده يعني. غير كده انا ما بخرجش. بس انا شايفاه قاعد على طول، مفهومه يعني، قاعد على طول ما بيشتغلش، يبقى حد بيصرف عليه، ابوه وامه بيصرفوا عليه معنى الاصح. المهم الايام عدت وجالي واحد اتقدم لي، واحد كويس جدا وشغال شغله كويسه، وابويا سال عليه وطلع عارفه، وقال لي يا بنتي هو كويس جدا، ايه رايك؟ قلت له بص يابا، اللي انت عايزه انا تحت امرك ما دام هو كويس. قال لي خلاص يا بنتي نخليه يجيب اهله ويجي. قلت له خلاص يا بابا. المهم جه وجاب اهله وجاب كل حاجه، وسبحان الله انا ما شفتش اخوه ده في وسطيهم. ما انتوا ما تعرفوش اللي حصل، هتعرفوا بعد كده، اصبروا بس عليا على المفاجاه اللي انا عرفتها. المهم كلهم جم، حتى قال لي كمان في اخ ليا بس للاسف ما جاش في مشوار كده وما جاش. قلت له مش مشكله بكره نتعرف عليه. الحمد لله الموضوع تم، وقروا الفاتحه وكل حاجه، حتى كمان جبنا الشوك واحنا قاعدين لبسناها عائلي كده، ما عملناش فرح الحمد لله. وهو خطيبي دوا، احنا عاداتنا العريس بيجي، في ناس بيجي كل اسبوع اللي هو كل خميس، وفي ناس بيجي كل 15 يوم، بس طبعا بيخش ايديه مليانه. انا بقى الحمد لله خطيبي دوا بيجي لي كل 15 يوم، لحد ما في يوم جه مين؟ جه هو اخوه اللي انا ما شفتهوش، ويطلع مين؟ يطلع البيه اللي بيقعد لي على القهوه، اللي رايح جاي ورايا. انا اصطدمت، هو بص لي قوي كده بغيظ، قلت يا لهوي، طب الحمد لله انا ماليش كلام معاه، عايز يقول حاجه يقولها، انا ما عملتش حاجه غلط. المهم خطيبي بيتكلم معايا وانا بتكلم معاه، وهو تاني يتحشر في الكلام ويبص لي من تحت لتحت كده، انا ما ارتحتلوش بصراحه. المهم رحت قلت لها ياما على فكره عايزه اقول لك على حاجه. قالت لي ايه يا بنتي؟ قلت لها اخوه دوا كان بيعاكسني في الراحه والجايه. يا بنتي ايه المشكله ما يعاكسك؟ ممكن الناس بتتعاكس دلوقتي كده، هو عارف ان انت خطيبه اخوه اكيد مش هيكلمك تاني. قلت لها بس بيبص لي بصه كده مش مرتاحه لها. يا بنتي ما فيش حاجه، هو تلاقيه بس متهيألك، الواد كويس ما ندورش من ايدينا، واكيد يعني ما دام انت بقيتي خطيبه اخوه ولا هتبقي مراته هيبص لمرات اخوه؟ ما بيعقلش، واحنا ما ينفعش فينا الكلام ده، احنا ناس فلاحين والكلام ده عندنا عيب ما بيحصلش. قلت لها خلاص يما مش مشكله. الحمد لله جهزت حاجتي وعملت كل حاجه. المهم خلاص كده ودخلت داخله بيتهم بقى. فرش لي بصراحه، فرش شقه حلوه جدا، حلوه بجد بصراحه. جوزي ده شغال شغلانه كويسه ومش بخيل، والله ما بخيل يا جماعه. المهم دخلت عندهم، قعدت اسبوع ما بديش تحت، ده المفروض يعني. بعد كده لما نزلت اخوه بقى قاعد بيفصصني، يعني ايه بيفصصني؟ من فوق لتحتي وانا واخده بالي. طب اقول لجوزي؟ اكيد جوزي مش هيصدقني، وطلع فعلا عاطل زي ما انا بقول، ولا شغال ولا متنيل، قاعد على طول. اللي كان بيقعد على القهوه ليل ونهار بقى قاعد في البيت ليل ونهار. طلعت نزلت قاعد لي فيها. اعمل ايه وقت؟ انا اتصرف ازاي؟ قلت يا بنت ما دام ما اتكلمش ما تتكلميش، ما عندكيش اثبات تتكلمي، انزل اعمل شغلتي واطلع. ابص الاقي ايه بقى؟ مثلا تليفوني يرن، اقول الو، ما حدش يرد عليا، والسكه تتقفل. وبعدين بقى في الحوار ده مين ده يا ترى؟ باب يخبط عليا، افتح ما الاقيش حد. يا اختي هو في ايه الحوار ده؟ شكله يروح ناحيته، لا متهيالك. قلت لجوزي على فكره الباب ساعات بيخبط عليا وما حد، انت متهيالك ده قطه خبطت، انت ايه اللي جرالك؟ احنا بيتنا ما فيهوش حاجه. هو افتكر ان انا بقول ان انا خايفه البيت فيه حاجه، يعني حاجه تخوف.
المهم سكت وقلت ايه، خلاص يا بت، ما دام كده كده مفيش حاجه وانا متهيألي لما الباب يخبط قولي مين ومحدش رد ما تفتحيش. المهم الموضوع بقى يتكرر كتير، بقيت اكبر دماغي لحد ما في يوم كلهم كانوا في فرح وانا مروحش الفرح كنت تعبانه، كانت حرارتي عاليه، وجوزي قال لي خلاص خليك انت هنا واحنا نروح الفرح احنا. الباب يخبط، افتح مين؟ لا اخوه قدامي. ما راحش الفرح معاهم. خير في حاجه؟ ابدا، عرفت ان انت تعبانه جايه ابص عليكي. قلت له كويسه الحمد لله. طب ايه مش هخش؟ تخش فين؟ اخوك مش جوه. قال لي ايه المشكله يعني اخويا مش جوه؟ ما انا برضو زي اخوك. قلت له لا ما ينفعش ادخلك. قال لي ليه كده ومش ليه كده، وبيحاول يقرب مني. رحت قافله الباب بسرعه في وشه. اتخضيت وخفت، خبطت تاني ما قدرتش افتح. قلت له على فكره لو ما مشيتش انا هفرج عليك الناس. خد بعضه ايه وراح نازل. اقول لاخوه ما تقوليش خليكي ساكته. المهم اتصلت بامي حكيت لها، قالت لي يا بنتي بتطمن عليكي بجد وانت اللي فهمتي غلط. ما تحكيش حاجه لان انت كنت فهمتي غلط عشان انت فاكره من ايام ما كان بيعكسك ان في دماغه حاجه من ناحيتك. فالاحسن يا بنت الناس ما تتكلميش. قلت لها خلاص ياما انا مش هتكلم ولا هقول ولا هزيد. ما فيش مشكله ياما. يبعت لي رسايل ويتكلم معايا في التليفون، اقفل السكه في وشه. انزل يلقح بالكلام، يحاول هو معدي يخبط فيا، اروح انا بعد بعيد. طب اقول لاخوه ولا اعمل ايه؟ المهم في يوم تاني اخوه مشي على الشغل وده خبط عليا. فتحت، خير في ايه؟ قال لي كنت عايزه اتكلم معاكي كلمتين. قلت له قول. قال لي على الباب. قلت له اه. قال لي حد شافني؟ قلت له كل البيت نايم. قلت له خير في ايه؟ قال لي انت عارفه ان انا كنت عايزك مش اخويا. قلت له عايزني على اساس ايه؟ انا عايزني مش فاهمه ايه. مش فاهمه. لا انت كنت واخده بالك مني كويس قوي. قلت له بقول لك ايه، هو في كلام حصل بينا اصلا؟ قال لي لا بس انا كنت معجب بيكي. قلت له معجب بيك ده شيء يخصك انت، أنا دلوقتي مرات اخوك، المفروض تراعي الموضوع ده وتراعي ان اخوك يبقى جوزي. قال لي جوزي بس جوزك بس انت من حق انا. قلت له يعني ايه؟ قال لي يعني ايه المشكله ما تبقى شركه بيني وبين اخويا. قلت له نعم يا حبيب قلبي، ايوه هي دي اللي كنت عايزها. انا مش بمعنى الكلمه انا بقولها لك على فكره، انا بقولها لك عادي كمجازا بس ما بيقولوا. بقول لك ايه، ابعد عني بدل ما اقول لاخوك. قولي له مش هيصدقك على فكره، مش هيفكر ان انا ايه كده. هقول له ان انت اللي بتغريني وانت اللي بتحاولي تعرضي نفسك عليا. على اساس ايه ان شاء الله بعد نفسي عليك؟ على اساس ان انا زي ما انت شايفاني جنتل. قلت له جنتل على نفسك. بص يا ابن الناس ابعد عني واخذ الشيطان. قال لي كده؟ قلت له اه. قال لي خلاص انا وانتي والزمن طويل، يا انا يا انا يخرب لك بيتك يا تسمعي كلامي. اخرب لك بيتك يا خلاص يتخرب البيت، لكن ما اعملش الغلط انا ابدا. رحت قافله ايه السكه في وشه، قصدي باب في وشه. المهم طب اعمل ايه؟ اقول لجوزي ولا اعمل ايه؟ طب ما هو كده هيقول لي انا اللي بغريه وانا بتنيله. اتصلت بامي قالت لي يا لهوي وصل لحد كده؟ قلت لها اه. وعلى فكره يا حتى لو انت اتكلمتي مفيش اثبات. قالت لي يعني ايه مفيش اثبات؟ طب وانت اللي كده يا بت انا هتصل بجوزك. قلت لها وبعدين؟ قالت لي وتعالي انت كمان انا عايزاكش. امي الله يكرمها بصراحه، ربنا يخليها لي يا رب ويخلي كل واحد امه. انا رحت وجوزي جه في ايه وحماتي مش عارفه ايه وكده. قالت لي يا حبيبي انا مش حماتك انا امك. قول لي يا امه انا كنت عايزاك في موضوع. خير يا ام في ايه؟ قالت له عباس هكلمك بس تسمع اللي بقول لك عليه وتسمعني كويس وتركز في اللي بقوله، ولا عايزه زعيق ولا عايزه ايه طولة لسان. قال لها هطول لسان عليك يا ام انا اقدر؟ قالت له خلاص يا اخويا اقعد. اخوك يا حبيب قلبي في ايه يا امي ماله؟ اخوك بيحاول يعتدي على بنتي. يعتدي كلمه صعبه قوي ياما. بص يا ابني اخوك ده زمان اسمعني بس بقى يتكلم اسمعني بس. كان بيقعد له بنتي على القهوه ورايح جاي عاكسها. احنا ما كناش نعرف ان هو اخوك، هي ما كانتش تعرف وهي ما كانتش بتتكلم وهي ما اتكلمش معاه اصلا ولا اديته ريق. ولما اتخطبت له هي البت قالت لي ياما الراجل الواد ده بيعاكسني ورايح جاي بيعاكسني، ده طلع اخويا ياما ينفع اتجوزه؟ قلت لها يا بنتي اكيد هيعرف ان انت خلاص بقيتي مرات اخوه هيتجنبك وهو ما تجنبهاش. انت بتقولي ايه اخويا ما يعملش كده، انت بتستعبطوا. قال لها قالت له غلط مش عايزه، قلت لك راجل استعباط، انا مش عايزه اقول لابوها واكبر الموضوع. طب هقول لك على حاجه احنا هنثبت لك. قال لها تثبتي لي ازاي؟ قالت له هثبت لك. بنت معاك رقم تليفونه اللي بيرن عليكي منه؟ قالت لي اه ياما. كلمي وافتحي السماعه بتاع التليفون وسمعي جوزك. قالت لي خلاص وانا هبقى شاهده عشان يبقى انا شاهده مع بنتي ماشي. انا عملت كده وفتحت السماعه وكلمت معاه. ايوه يا حبيبه، ايوه يا حبيبه قلبي ومش يا حبيبه قلبي. بقول لك ايه انا فكرت في اللي انت قلته، انا مش عايزه بيتي يتخرب. يعني انت موافقه تبقي شركه بيني وبين اخويا؟ راح اخوه طرح كده. امي قالت له كده اوعى تتكلم. انا موافقه بس اخوك لو عرف بقى. لا مش هيعرف يا حبيبه قلبي. انت عارفه اصلا لو انت ما غلطتيش كنت انا هقول له اللي انت
اللي عماله تغريني وترمي عليا الهلب. طب خلاص ماشي، يعني انت شايف ان اخوك مش هيعرف، بس ما يتخربش بيتي. اي لا، مش هيخرب بيتك. طب خلاص مفيش مشكله، شوف اخوك هيروح الشغل امتى وتعالى لي. خلاها ايه، هبص هقفل واتصل بيك واقول لك امتى هعرف اخبار اخوك ايه. قال لي طب انا مستني من تليفونك يا حبيبه قلبي، وقفلت السكه معاه. ايه رايك؟ لا مش مصدق. اخويا اخوك يا حبيبي. على العموم بقى، انا بقى هاجي عند بيت الشقه وهستخبى، وانت تجيب ابوك وتيجي. ماشي ماشي. واحد امي بقى ايه بصراحه، قالت لابويا، قال لها البنت ما بتقعدش في البيت. قالت له بنتي مش هتقعد في البيت، بس لازم اثبت ان بنتي كويسه، لان الواد ده هيطلع بنتي مش كويسه. على العموم انا مش قايله لجوز بنتك ان انا ناويه اخلي بنتك تطلق منه. المهم هي قالت له ابويا، وجم كلهم، وايه اتصلت بيها انا قلت له تعالى المكان فاضي، وهم قاعدين جوه. فتحت الباب، وانا عامله نفسي خايفه بقى مبروكه بقى مش عارفه ايه. راح قال لي خايفه ليه كده يا قمر، خايفه ليه كده يا حبيبه قلبي. الواد بيتكلم بطريقه محتجيه، الواد شارب ما اعرفش فيه ايه بالظبط. قلت له حد يشوفك؟ قال لي مفيش حد، امي نايمه واخواتي نايمين تحت، ما حد حاسس بيا، وابويا مش موجود. طب خش. دخل قعد معايا بقى، يحاول يمسك ايدي اشدها، يحاول يجي على كتفي اشدها. ايه يا حبيبتي انت مش عايزين عن كده كده، انت بتعملي كده ليه؟ لا نتكلم الاول. نتكلم في ايه يا ست؟ خلصي جوزك يجي على سهوه. قلت له لا، تعرف ان جوزي لسه بدري عليه. اشمعنى انا؟ قال لي اشمعنى انت عجباني من زمان، ولما خدت اخويا النار قعدت جوايا، ما ينفعش حاجه تروح مني. قلت له حاجه ولا كنت بتاعتك اصلا؟ انا كنت بعتبرك بتاعتي يا حبيبتي. قلت له انت شايف كده؟ قال لي اه. قلت له طب انا كده بخون اخوك؟ ولا تخوني ولا حاجه، عادي، انا واخويا والدنيا حلوه. الدنيا حلوه من هنا. وراح ابوه طالع بقى، ابويا وابوه وامي وجوزي طلعوا عليه. هو اتخض كده وسرق كده، وراحت ايه، طلطش طلطش طلطش، عملوا ايه، عملوا معاه الواجب. امي قالت على فكره، امي يا بنت لمي حاجتك. جوزي قال لها يعني تلمي حاجتها. قال لي بنتي، انتوا بنتي مش هتقعد على ذمتك، بنتي اخوك مش هيسيبها، وانا مش هحط بنتي في النار. احنا عيشه اتقطعت على كده حد عندكم؟ يا ستي ما ينفعش احنا نربي ابننا، مين ده حمايه؟ قلت له لا، ولا تربي ابنك ولا تربيش ابنك. ايه يا حاج؟ قال له بصراحه ربنا بنتي مش هتقعد عندكم، انا بنتي هاخدها. ما تخافش قول للناس حاجه، مش هقول للناس ان اخوك عمل كده. هنقول كل شيء اسمه نصيب، وبنتي ما ارتاحتش معاكم، مش هنقول حاجه ما تقلقوش. لكن بنتي ما قعداش في النار دي. انا وعدت اخوك هيعمل فيها حاجه اللي احنا عملناه فيه دوا، وانا بنتي تبقى عندي في بيتي امان. انا بناتي غاليين عليا. يا حاج ما ينفعش، بص يا حاج، بينك يطلق بنتي قصاد، مش هجيب سيره لحد. راحت امي قالت له على فكره انا مصوره كل حاجه بالموبايل دلوقتي. قال لها صورت يا حاجه؟ قالت له اه صورت. ما صورش ليه؟ عشان ابرق بنتي لو اخوك اتكلم في حاجه وانتوا اتكلمتوا في حاجه. بنتي تتطلق. ها وانتي موافقه؟ انا بصراحه انا لو ابويا وامي يشوفوا انا موافقه عليه. فامي ما رضيتش اقعد في البيت، قالت لي لا، حتى لو خرجتي ولا البيت مش هيسيبك. شيل ده من ده تحت عنده، احنا واصلين مشاكل وقرف. الواد مش كويس، الواد اصلا مش كويس. الواد معنى الاصح اقول ايه، ديله رزق زي ما بيقولوا. مش عايزه انطقها يا جماعه عشان محدش يقول حاجه سعديه بتقول حاجات ملهاش لازمه. فالوقت يا جماعه يعني انا مش فاهمه. هي بتسالني البنت امي وابويا على صواب ان طلقوني منه؟ يعني انا صح لو اتطلقت؟ فامي خايفه عليا وابويا خايف عليا، الواد مش هيسيبني، الواد مش كويس. وطبعا اتكشفت ده ابوه واخوه. اخوه مش عايز يطلقني، قال لي مش هطلقها، انا مش منها حاجه. امي قالت لا، امي مصممه وابويا مصمم، الاتنين مصممين يطلقوني منه. وانا طبعا بصراحه مش هخسر ابويا وامي عشان مبقاش كدابه، لان انا اللي شفته في بيتهم يخوفني. ولو حصل حاجه فعلا، ابويا وامي احنا قلنا لك، احنا قلت من الاول وانت ما سمعتيش كلامنا. فانا بصراحه خايفه اعمل ايه. اسمع كلام ابويا وامي ولا اسمع كلام جوزي؟ انا بصراحه مش عارفه اعمل ايه بجد. يعني مش عارفه اتطلق ولا ما اتطلقش. بصي يا بنت الناس، هو ابوك وامك عندهم حق في اللي بيقولوه، وفي نفس الوقت جوزك متمسك بيكي. هل اخوه يحترم نفسه ويجيش جنبه، ما يجيش جنبك وما ينتقمش منك؟ اذا كان هو بيقول لك ان لما اخوه اتجوزك حاسس ان خد حاجه منه، اشحال بقى اللي انتوا عملتوه ده كله هيعديه بالساهل؟ ده اللي اقدر اقوله. فكري فيه كويس. انت في الموقف انت شايفاه، هل اخوه ده هيعدي الموقف ده بسهوله؟ لو هيعديه والدنيا تمشي اوكي مفيش مشكله.
يا اما تخلي جوزك ياخد شقه بره بعيد وتقعدي لوحدك، وبرضه لوحدك دي برضه قلقه فيها، هو حل. يا اما لو عند ابوكي وامك في مكان جنبيهم يبقى احسن، متطلقيش من جوزك. فانا مش عارفه الحل هيكون ايه، واتمنى من ربنا ان الفيديو ده يتشاف والناس ترد عليكي، لان انا فعلا هو ده الحل اللي عندي. لان انا الاخلاق راحت. كان زمان لما يكون جاري يتكسف يكلمني عشان انا بنت جارته ولا بنت جاره، دلوقتي الناس مبقاش فارقه، بقى الاخ يتعدى على مرات اخوه، وبقت قله ادب، ومبقاش في حرمانيه، مبقاش حد يتقي ربنا. فانا مش عارفه بصراحه، هو ده ردي عليكي. يا اما ياخد شقه جنب ابوك وامك وتقعدي هناك فيها، على الاقل يبقى هما في الامان معاهم، ودي برضو معرفش ممكن يوصل لك فيها ولا لا، وما تقعديش في البيت معاه. انت مش ضامنه ممكن يعمل فيكي ايه، وربنا يسترها. ودي مشكلتنا النهارده، ودي قصتنا النهارده.